السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ قبل ما نبدأ الكلام هنبدأ بالصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وصفتنا النهاردة جبارة، وصفتنا النهاردة حاجة كده فاخر من الآخر. سيفي الفيديو معايا علشان خاطر هتحتاجيها في رمضان وعزومات رمضان، حاجة مشرفة وحاجة عالية جدا. عندنا هنا النهارده طاجن الرز المعمّر، ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة كده لوز اللوز وفُل الفُل، حاجة كده تركي، الوش أحمر والقلب أبيض والقشطة دايبة، حاجة كده عايزة تتعاكس بجد يعني. شايفين القشطة بُصّي أنتِ حابة إن أنتِ تحطّي قشطة مطبوخة براحتك، حابة تحطّي قشطة أنتِ مخزّناها براحتك. شايفين يعني أنا قدّام الكاميرا و وكلت نُص الطبق، معلقة تجُر معلقة وأقول لنفسي عيب كده ما يصحّش، برضه آخُد معلقة كمان، في معلقة كمان، حاجة كده مش قادرة أوقّف نفسي بصراحة، من كتر حلاوة الجمال اللي أنا باكله ده. شايفين كل رُزّة برُزّتها كده وحاجة كده تحفة، تحفة فنية بجد. معايا إيه النهارده، بسم الله الرحمن الرحيم، معايا ده نُص كيلو من اللحمة، أنا هاعمل الرز المعمّر باللحمة. دي لحمة حابة إن أنتِ تحطّيها مسلوقة نُص سِوَى براحتك، حابة تحطّيها سِوَى كامل براحتك، حابة تحمّريها براحتك، أنا حمّرتها، سلقتها وحمّرتها. طيب معايا إيه كمان، معايا لبن بخيره، زي ما حضراتكم شايفين كده الوش بتاعه يا دوبك بس كده اتغلى ما شاء الله تبارك الرحمن الله أكبر، حاجة كده حلوة جدًا. ومعايا إيه كمان سيد الموقف معانا النهارده السمن البلدي، حاجة تحفة التحفة، سمن بلدي كده ما شاء الله. أنا جبت ده الرطل ده حوالي دول رطلين حوالي الرطل ب100 جنيه. يعني دُولة ب200 جنيه. معايا كمان أنا حمّرت اللحمة في سمن بلدي، وهاخد من السمنة دي هاطلّعها دلوقتي قدّامكم، وهاسيّحها بحيث إن أنا أحُط منها على الوصفة بتاعتي. طيب أنا إيه المقادير اللي معايا؟ كوبايتين بُصّوا أنا هاعمل كيلو، لكن أنا هاقول لكم المقادير بالكوباية. الطاجن الكبير بياخد كوبايتين من الرز. طيب كل كوبايتين من الرز هتاخد كوباية من الزبادي وحوالي معلقتين سمن بلدي إن أنا ألفهم بيها زي ما حضراتكم هتشوفوا معايا دلوقتي. وهتاخد معايا معلقة من القشطة. هاجيب الرز دلوقتي معايا رز مصري، أنا بصراحة ما غسلتوش، حابة تغسليه براحتك، حابة تعمليه زي ما أنا هاعمله كده براحتك برضه. كوبايتين بس خلّي بالِك الكوباية اللي تعايري بيها الرز هي اللي تعايري بيها اللبن. طيب كل كوباية من الرز هتاخد كوبايتين وربع لبن. كل كوباية من الرز هتاخد كوبايتين وربع لبن بنفس المقدار ونفس المعيار، تمام؟ طيب أنا حطيت هنا دول الكوبايتين رز مصري ومعاهم معلقة من القشطة ومعاهم معلقتين من السمنة ومعاهم كوباية من الزبادي، معلقة من القشطة، معلقتين سمن بلدي، تمام؟ يا دوبك كده بس إيه إن أنا أغلّف الرُزّة بحيث إن هي تبقى مفلفلة معايا وكل رُزّة شامة من ريحة السمن البلدي، وحاطة هنا دي رشة من الفلفل الأسود هتفرق مع الرز المعمّر تمامًا. ليه؟ لإن أنا مش هاحط توابل، أنا حابة إن أنا أحس بطعم القشطة وحابة إن أنا أحس بطعم السمن البلدي، فمش هاكتّر توابل. وحطيت مكعب من مرقة الدجاج، حابة إن أنتِ ما تحطيهوش براحتك خالص، هي كل الحاجات اللي فيه دي تكفي، بس أنا قُلت يعني إن أنا أنكّه الطعم مش أكتر.
هقلبهم كويس جدا جدا جدا. طيب كل طاجن، الطاجن اللي أنا هاعمله في الأول خالص أنا هاغلّفه بالسمنة، يعني هادهنه بالسمنة زي ما حضراتكم شايفين كده، هو مش هيلزق ولا حاجة، بس أنا قُلت يعني علشان خاطر إن هو يتطعم. طيب وهاحط ربع كمية الرز، هاحط ربع، بس هاحط له شوية لبن الأول، هاحط ربع كمية الرز في القاع بتاع الطاجن، وبعد كده هاحط اللحمة، وبعد كده الرق الأخير هاحط رز، وهاحط اللبن بتاعي بحيث إن الرز يبقى فوق، يبقى اللبن فوق الرز حوالي قيراطين 2، قيراطين 2 زيادة لبن. طبعًا مش هاكتر في الطاجن، هاحط تلتين الطاجن بس، ليه؟ لإن الرز بيزيد معايا. يا رب تكون المعلومة وصلت. لما آجي أسويه الرز المعمر هاحطه في الأرض بتاعة الفرن على النار على النار مباشرةً، وبعد كده هيبقى فرن سخن جدًا، من فوق هاولّع الشواية بحيث إنه ياخد وِش ويغلي من تحت، إن هو يغلي من تحت، بعد كده هاحطه على الرف الوسطاني، وبعد كده أطفي الشواية وأسيبه حوالي ساعة وربع، لغاية ما أحس إنه اتشرب خالص وإنه استوى. طيب أنا حطيت إيه دلوقتي؟ حطيت ربع الطاجن رز، بعد كده حطيت راق اللحمة، بعد كده حطيت راق الرز من فوق، وسِبت تِلت ال الطاجن فاضي. بعد كده هازوّد باللبن وهاسيب حوالي هازوّد باللبن، اللبن يبقى فوق الرز قيراطين، وبعد كده هاحط معلقة من القشطة على الوش، وهاحط شوية كده من السمن البلدي بحيث إنه يبقى طبق غني كده، وطبعًا هاضبّط الملح بتاعي. طبعًا لازم الفرن يكون ناره عالية جدًا. إذا عجبتكم وكده خلاص هاكمّل باقي الطواجن وبعد كده أحطها في الفرن. وإذا عجبتكم وصفاتي هتضغطوا لي لايك وشير وتفعيل الجرس، وبس كده. ويا رب أكون قدرت إن أنا أوصّل لكم المعلومة. وافتكروني بدعوة حلوة طبعًا، وكل سنة وحضراتكم طيبين.